Salam salam. اليوم غادي نديرو ان بتي ريزوتو ولا الريسوتو ولا سكو فولي. ريزوتو كلاسيك سوا ديزون. هنايا عندي دي بتي شامبينيون كوبي ان بتي دي، وخليت هنايا دو لاميل بهاد الكروسور pour la déco. On va procéder. Un peu d'huile d'olive. Et un peu de sel comme base. Et on va sauter ça. Le risotto, la différence entre le risotto ou le riz créole style paella ولا شي حاجه بحال هذا الشكل هذا، هو الريزوتو كيكون كريمو، يعني لو ري. وباش نوصلوا لهذيك الريزولتا كنبداو كنحركو دو طون زون طون. انا كنميلونجي ما بين زيت العود اكسترا فيرج تريتي بيان سور و زيت العود صوابي 04. باش نلقاو 04 يعني كنفهموا بانه النيفو ديال لاسيديتي في الزيت. كتصوتيو جوجي ان بو داي رابي ولا دو لاي رابي ماشي مشكل، ولكن تري بو ماشي بزاف. وبالنسبه لهنايا عندي ان بتي بويون، هذوك لي بلوج ديال الشامبينيون اللي بقاو ليا درتهم افيزيوني هنايا، درتهم في كاسرونه عامره بالماء، درت كيلكو غران ديال بوافر نوار اون مينيونيت و واحد شويه ديال الزعتر و غليتو. لقيت فاش غلا الماء طفيت الماء وزدت عليه ضامه ديال الكنور de préférence de poulet. Si vous avez des poulets, des poulets de préférence. صافي لو ريزوتو خصنا نبقاو نحركوه، انا با الشوا، حيت كنبقاو كنحركوه من تما كتجي هذيك لا كريموزيتي. واحد 2-3 كليار دو فان بلون. بون سي با كليتاتيف بالنسبه للناس اللي ما كيستعملوش الكول في سميتو، سي با غاف، غير اونتر بارونتيز الكول en contact avec la chaleur s'évapore. Ça y est, c'est bon. هنايا عندي 100 غرام 100 غرام par personne، هي ان كاب بريسك ان كاب. بالنسبه للعشاء نقص لنا شويه سيتو، ماشي شي حاجه. 200 غرام c'est-à-dire 100 غرام chaque personne. لابار ديال هذا 200 غرام ولا ان كاب ولا زلافه اللي كنشربو فيها الحليبه ديال رمضان. صافي. Le risotto, on cherche pas la coloration. Ça c'est très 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 important. يعني ما كنكونتروليوش كنقصو العافية. Et de passage je profite حيت رديت البال بأنه même des professionnels كيديروا la crème fraîche في سميتو في الريزوتو. Ça se fait pas. ماشي ممنوعة ولا شي حاجة، مي سي با كوم سا، حيت كاينين شي حاجات اللي تيخصهم يتحترموا. اي ابخي الا بغينا نديرو فيه لا كريم دو لا كريم فريش نديروها فيه على فان، سي با غاف، حيت لا كريم سي فاسيل، تتعاونك بزاف باش
باش كدير ديك لا كريموزيتي. مي الحاجات اللي تيخص بنادم يخدم عليهم شي شويه سي تو. اون بو اجوتي ان بو دو بور على فان، حتى ديك لا كريموزيتي شكون اللي كيجيبها لينا؟ هاد الموفمون هذا طون زون طون كنديرو هاد الموفمون هذا. اي اوتر شوز بالنسبه للريسوتو، ديما الروز اون جينيرال ديما كنزيدو الليكيد شو، سوا بويون سوا شود، ولا كيكون ديما سخون، ما عمرنا كنزيدو الماء بارد. سي كوم سا، سي اون كيستيون d'amidon ou de concentration ديال لو غران. حيت بغينا واحد الكران يكون طايب ولكن ماشي معجن. صافي دابا يا شاك 2-3 مينوت فاش هاد الليكيد كيتيفابورا كنزيدو حتى لافان، فاش تقريبا كيبقى ليه تنكالكوليو مثلا كتبقى ليه 3-4 مينوت. هاديك الوقيته هي فاش كنزيدو شويه ديال الفرماج غابي وواحد لا بتيت كويير ديال لو بور تري فروا، وكنبداو كنديرو هاد الموفمون هذا سكون ابل مانتيكار. يعني كنبداو نحركو الروز باش يتلقى داك لاميدون ديالو، هو اللي كيعطينا هذيك لا كريموزيتي. هادي هي لا ديفيرونس ما بين الروسوتو و لو ريكريول ستيل بايا. صافي غادي نبدا هكا شاك 2-3 مينوت، غادي نبقى كندير هكا حتى نفهم. ساهي سي بون، حنا رجعنا. يعني كما قلت لكم في هذا النيفو هذا تقريبا فاش تبقى لي موا جو كالكول 3 مينوت دقتو اون ريكتيفي. هذا هو المومون فاش كنريكتيفيو شويه لو سيل، حيت سوا ديزون غادي نزيدو فروماج رابي et une petite cuillère du beurre. Et on ne cesse pas de faire ce petit mouvement. D'avoir mantecar. Le geste c'est mantecar. واخا كيبان لكم اللي كيضغط غير كيتجمع فاش كيوصل هذا النيفو هذا. غادي نقصو شويه العافيه، غادي نخدمو بهذا النيفو هذا وصافي. غادي نطلعو، غادي نمونطيو هذاك الريسوتو ديالنا حنايا بهذه الطريقه هذه. ها هو شتيه. علاش قلنا يلفو ريسبكتي لي غوسيت؟ حيت كل واحد والمسائل اللي هما ساكري بالنسبه ليه. ايماجينو مثلا مشيتي لشي بلاصه ماشي الثقافه ديالك، ماشي سميتو، وسرباو لك مثلا سكسو وداروا فيه الصوجا. سي لا ميم شوز. داكشي باش كنشوف بعض الخطرات ميم دي بروفيسيونيل، مي بون اونتر بارونتير لي بروفيسيونيل بارفوا كتكون لا بوليتيك ديال لا ميزون ما تيمكنليش تدخل تمايا. واخا الا كان مثلا لو نيميرو 1 يعني شيف اكزيكوتيف ولا شيف كويزين هو اللي كيكون مسؤول مثلا على سميتو. مي ان كويزيني ولا ان شيف بارتي نورمال هذاك ما تيتبع سوا ديزون لا بوليتيك ديال لا ميزون. حيت كاين هاد المشكل هذا بالنسبه للبايلا وبالنسبه للريسوتو بالنسبه لي بيتزا. بارفوا كنشوف بيتزا لا بات بيتزا كيديروا فيها مثلا النافع، تيديروا فيها بزاف ديال الحاجات. معليش هي ما نسميهاش بيتزا، نسميها مثلا خبز شي منطقه ولا شي حاجه ولا شي تسميه اخرى، ولكن بيتزا ما نسميهاش. حيت كيلكو باغ راه حنا كنقيسو السمعه ديال الثقافه ديال شي وحدين اخرين وهما تيتضرروا داكشي. وزيد عليها حتى لي بات بالنسبه لشي حاجه سورتو لي بلا كلاسيك اللي هما معروفين، اللي هما ماشي لو بلا دو شيف ولا لا كوزين دوتور ولا شي حاجه بحال هكا اللي ممكن دير فيها اون انتربريتاسيون.
مثلا الكربونارا كيديروا فيها لا كريم فريش. ودي بالنسبه لي زيتاليان كطلع لهم سعاف وداكشي صافي. هذا هو النيفو. حيت بقى واش شتيه il est crémeux et en même temps un peu liquide. وهاد الليكيد هذا ابخي 1 minute راه ما غاديش يبقى. هاد الريسوتو مخصوش يتسربى ناشف. صافي دابا غادي ندير ان بتي تور دو مولان وجي دريس. البوفر ديما جو كونساي بالنسبه لي بات وبالنسبه للكويزين ايطاليان اون جينيرال، ديما البوافر نخليوه البزار نخليوه حتى الاخر. ومن الاحسن يكون الا كان عندنا مثلا المولان على مينوت، يعني في اخر لحظه. حيت فاش كنديرو البزار في اخر لحظه كيعطي واحد المذاق سي تري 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 ديفيرون. ولكن معليش كل واحد كيستعمل لي مويان اللي عنده. صافي حنا دريسينا، راني درت ليه لا بتي توش ماجيك كوم توجور لويل دوليفا كري ان بتي فيلي وصافي. ودريسيتو هذاك لا لامين ديال الشامبينيون قريتها في سميتو في المقله اسيك. ودرنا ان كروكون ديال الفرماج. كومون لو في سي فاسيل. كنقبطو واحد لابويل ما كتلصقش بحال كي كيقولوا الوالدات المقله ديال البغرير ما توصلهاش ليا اونتر بارونتيز. وكنكوفريوها هذيك لو سيرفاس كنكوفريوها بالفرماج كنسخنوها. وقد فاش كنشوفوا هاد لا بتيت كولوراسيون في لي بور كنطفيو. وفي هذيك لا شالور اللي كاينه في سميتو في المقله وبالنسبه للفرماج تيدوب وتيبس وتيلصق على بعضياتو كيعطي هاد الشكل هذا. دي بتي كوبو كتعطي واحد لاسبي شويه سيلفستر ديال لوطون un peu sauvage. Alors voilà, résultat final. بصحة والراحة.